فين كتعطيها، كدير دير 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 نهار كامل وانت كدير وكتحس براسك ما درتي والو. Alors que فاش كتاخذ الوقت وكت planifier وكتقول ها هي الاستراتيجي ديالي، ها انا فين باغي نمشي، كتبقى داير دير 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 دير، والسهم كتحس به كيطوال في جهة وحده، يعني كتحس بداك هذا العالم اللي عايشين فيه ديال الماضي والمستقبل، صافي بنادم كيعيا، عيا باتخاذ القرار، فهمتي؟ ما بقاش باغي، alors que هي اللي كتحدد لنا حياتنا. حيت شنو هو le succès؟ Le succès c'est une prise de décision. Le succès هي la succession ديال القرارات الزوينة ولا succession ديال الحوايج الزوينين. Donc خصني نبدا نقرر حياتي كلها ولا غادي كنقرر. كنخافوا نتبعوا الحلم ديالنا اللي شنو هو كيخلعنا، c'est normal، حيت الا ما كانش الحلم ديالك كيتخلعك راه ماشي حلم، راه غير but. Décision فاش خصك ديرها، القرار فاش غتاخدو ماشي غديرو basé على انت شنو عندك دابا، غديرو basé على الحلم ديالك. تخيل انك انت كتقدر دير كلشي، حيت في الاخر اي حاجة في الدنيا تقدر تعلمها. عنوان كبير الرئيسي ديال الكتاب ديالو ديال الحياة يكون هو اللي حاطو، حيت كل واحد عارف شنو vraiment داكشي اللي باغي من نيتو. هادشي ديال الذكاء الاصطناعي، الناس اللي ما نقدروش نتخلاو عليهم هما اللي كياخذوا les décisions. Donc ماشي ما بقاش vrai. انا واحد الحاجة عاد قالتها لي ال coach ديالي، donc انا كنقول لكم هادشي اللي كنخلص عليه بزاف الفلوس، okay، قالت لي في بعض الاحيان الا ما خديتيش قرار راه حتى هو قرار في حد ذاته، فهمتي؟ هو شي واحد باغي يطلع الفوق، باغي يطلع ال succès، ما باغي لا يتمرمد، ما باغي الا ياكل العصا، ما باغي لا يقولوا له انت خايب، ما باغي يقولوا له انت ما كتعرفش. وراه خصك تمرمد، راه عليها خصك ما تكونش، قلنا لك رطب، كون ظريف ولكن ما تكونش. حاجة قالها لي خويا الكبير قبل، فاش كانت عندي 18 عام، حطني في l'aéroport ديال كازا، غنمشي لالمان، غيجي يجيب لي احمد من برلين. قبل ما نقول لكم احمد شي قال لي فاش يلاه هبط، غنقول لكم شنو قال لي خويا الكبير. شحال هادي كنت كنقول واش من نيتو، قال لي السلام عليكم، جمعة مباركة. معكم أميمة وأحمد، جوج خوت كيهضروا مع بعضياتهم كل سيمانة باش نبقاو غاديين في الطريق في السكة باش ما نخرجوش، تنفكروا بعضياتنا و même temps كندوزو وقت زوين ensemble. اليوم غادي نهضروا على كيفاش غادي تجمع راسك وغادي دابا غتبدا تاخذ القرارات الصحيحة في حياتك. ما صافي ما غاديش تساين، حيت كل نهار راه معجزه، معجزه اننا عايشين، ما يمكنش هاد المعجزة تطول. Donc il faut profiter، il faut profiter وما تساينش تولي غير كدير داكشي اللي طالب منك المجتمع، حيت ها انت وصلتي لداكشي اللي طالب منك المجتمع صافي راه غادي تطفى مع الوقت. ولا انت وصلتي الا درتي اهداف صغار تتوصل ليهم، ومن بعد شنو كيطرا؟ كاع صافي كيمشي داك الخوف، كتمشي داك la pression، صافي انت كتولي عاوتاني ما بقاتش عندك حياة. وهادشي راه سولو des gens اللي داو الاولمبيات، des gens اللي وصلوا لداكشي، من بعد صافي تيقول لك ما بقاتش عندي حياة. كاع اللي اسس CNN قالوا له دابا انت l'homme de l'année، صافي قال لهم من وصلت لهادشي صافي حيدتو ليا حياتي، ما بقاتش. عليها الواحد خصو تكون عنده ديك علاش كبيره، يكون عنده كثر كما تنقولوا ديما le titre ديال le livre ديالو، العنوان الكبير الرئيسي ديال الكتاب ديالو ديال الحياة يكون هو اللي حاطو، حيت كل واحد عارف شنو vraiment داكشي اللي باغي من نيتو، وتتحطو تاخذ la décision ديال ديك الطريق، وديك الساعة داكشي راه تيتبدلو دوك الاهداف الصغيره، كيتبدلو داكشي اللي باغي توصل ليه كيبقى يتبدل على حساب على ربي. الناس اللي كتشوفهم مع سيدي ربي باغي غير الجنه، donc مرتاح، تيقول مرة خصني ندير زوين، خصني نهضر زوين، خصني عنده ديك الطريق بعيده، عندك الطريق بعيدة فاهمه، تيقول انا في الاخر نكون مزيان ونعمل عمل صالح وصافي انا مع مولاي. ايوا وباي دابا قولي لنا انت كيفاش كتاخدي قرارات وتتبقاي كيفاش علاقتك مع القرار، مع la décision؟ واش عييتي؟ حتى الاكثرية تيعياو كلشي دابا مع الوقت، مع ولا هادشي ديال هاد العالم اللي عايشين فيه ديال الماضي والمستقبل وباغي، صافي بنادم كيعيا، عيا باتخاذ القرار، فهمتي؟ ما بقاش باغي، alors que هي اللي كتحدد لنا حياتنا. حيت شنو هو le succès؟ Le succès c'est une prise de décision. كنقرر انني. ناخذ واحد la décision ديال le succès، و le succès هي la succession ديال القرارات الزوينة ولا succession ديال الحوايج الزوينين. donc خصني نبدا نقرر حياتي كلها وانا غادي كنقرر. donc ما خصنيش نقنط، ما خصنيش نعيا. وملي كنقرر شي حاجة زوينة كنولي كنهضر عليها وكتولي كتكبر، وكنولي داك ال focus ديالي تتولي عيني وودني وكلشي كيهضر غير على داكشي، صافي داكشي كيكبر automatiquement. وتنقدر انا نقول بال système، imaginez الا خديت focus وداكشي اللي كنبغي انا من قلبي، اذا انا راه نقدر نقول بصحابي و l'entourage كله، نقول لهم عرفتي شنو، انا راه باغي نوصل لهادي، وديروا عليا la pression. هما كيبقاو عليك la pression، فين وصلتي لهادي، وصلتي لهادي، ولكن داك القرار راك واخدو انت جاي من الداخل. عليها خص ال calme، واحد يبقى ياخذ وقيته يمشي لل calme ويمشي حيت في ال calme فين كاينه ديك القوة وتقدر تدخل للداخل وتعرف شنو باغي. كيف تديري مع هاد القرارات؟ عييتي ولا؟ Je pense que هذا ال sujet بعدا واعر، و sujet انا je pense كتكون expert في شي حاجة الا كنتي ماشي مزيان فيها، حيت انا ماشي كاع le point fort ديالي هو ناخذ des décisions. donc حياتي كاملة كناخذ ال coaching. كما قلتي حنايا كانوا عندنا واحد، يعني بجوج انت طريقك وطريقي، بحال قلتي جيتي تقول حنا نتايا hors système، وسهلة لك تكون تعرف شكون انت وتمشي في هذاك le chemin واخا ماشي conventionnel، وديما كان عندك هذاك يعني تايق في راسك لواحد الدرجه، ديما عندك هذيك مقاله جاية من انك كنتي في المنتخب، وديما كنتي le centre d'attention تبارك، انت ديما كنتي هذيك la personne اللي انا كنقول او سهل لها ياخذ القرارات، alors que انا كنبقى نفكر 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 نفكر، و des fois كنبقى نخلي بحال كما قلتي la société ولا شي داكشي الاخر، العوامل extérieures هي اللي تاخذ القرار. حتى وليت كندير des coachings في هادشي، وكاين en fait بزاف ديال الحوايج اللي واعرين، ولكن منهم ثلاثة الحوايج اللي vraiment بدلوا لي حياتي. اول حاجة هي كتقول لي if it's not a hell yes it's a no، الا ما كانتش انا باغي ندير الحاجة راها لا. وهذه je pense كتسهل عليك 80% ديال القرارات. الا جبتي لا لا في خبارك، شحال من واحد تيسحبوا راه غير كلمة لا، راه article، راه انشاء، راه جملة في حد ذاتها كامله. الا قلتي لا لشي حاجة ولا لا لشي واحد، صافي دير راه قلتي اه بزاف د الحوايج اللي انت باغي، فهمتي؟ ما تبقاوش تسهلوا هاد لا لا. راه اش نقول لك، راه كتاب، اش عطي شي واحد تقول له لا، صافي دير انا راه باغي هادي وانا راه. المهم كملي اختي. en plus وماشي juste، ماشي ضروري ت justifier ديك اللا ديالك، لا حيتاش لا لا صافي لا لا، حيتاش عندنا واحد l'intuition اللي هي déjà عارفه داكشي اللي انت باغي، يعني تقدر حتى ما تكذب على راسك. علاش انت واش كيفاش des fois les décisions كيتخادو ماشي vraiment بزاف في ال mental. تقدر دير واحد la liste ديالك وتقول pro contre وهذا، ولكن راه قلبك ديما عارف انت شنو باغي. et ثاني حاجه، واحد الحاجة عاد قالتها لي ال coach ديالي السيمانة الجايه، donc انا كنقول لكم هادشي اللي كنخلص عليه بزاف الفلوس، OK؟ قالت لي بقاي ديري راسك بحال الفيلم، حنا ديما كنقولوا régisseur، كل régisseur الفيلم ديالك، ياك؟ هي قالت لي بحال دابا الا كانت حياتك فيلم و l'audience كتفرج فيك، شنو غيكون كيغوتو عليك؟ عرفتي باش كتكون شي واحد كتفرج فيه فيلم الخليع كتبغي تقول له لا وعلاش انت غادي تما، ولا لا ما دور هنا ولا لا. قالت تقول لي l'audience شنو غيكونوا كيغوتو عليك، يعني الا خديتي داك اللي ما كنقولوا ديما خرجتي من حياتك وبقيتي كتفرج، غادي يبانوا لك plus الاخطاء اللي انت كدير و plus داكشي اللي انت اللي باين le chemin اللي انت destiné ديرو. كتكذب على راسك des fois parce que كنخافو نتبعو الحلم ديالنا اللي شنو هو كيخلعنا، c'est normal، حيت الا ما كانش الحلم ديالك كيتخلعك راه ماشي حلم، راه غير but. donc خصك تكون كتخاف منه شوية وكتخاف تاخذ ديك la décision انك دير ديك le pas. وثالث حاجة اللي كتسطيني انايا، هي قالت لي des fois كنبقاو نفكروا، كنبقاو نديرو كما قلتي لي واش عييتي، كناخذوا les décisions بزاف، كنبقاو داكشي الصغير اللي ماشي كاع ضروري كنبقاو ناخذوا فيه الافكار بزاف، واش انا غناكل ولا انا غنلبس ولا انا فين غنتريني ولا وقتاش. وهادشي عليها ضروري تفرج في les épisodes ديالنا كاملين باش تفهم ان خصك ت organiser نهارك الاقل، يعني باش انك دير اقل décisions في النهار كل نهار، حيت هذيك سميتها decision fatigue، يعني دماغك كيعيا فاش كيبقى يدير ديك les décisions. عليها كتشوف ستيف جوبز كاع هذوك اللي كبار كيلبسوا نفس التيشيرت كل نهار، كيلبسوا نفس الحاجة باش دماغهم يكون عارف انه كياخذ غير les décisions الكبار. حيت تيقولوا لها بحال الحوايج اللي تيلاهيوك على داكشي انت اللي باغي في حياتك. راه تقدر ساهله تبدا بتجربه صغيره، تقول هاد السيمانة. تنوض الصباح تقول انا بغيت ندير هادشي وصافي، كتشوف الحوايج اللي كيديو لك وتتبقى تقيد، تتشوف شكون الحوايج اللي كيلاهيوني. donc تتبقى تقول هادي لاهيتني على الحلم ديالي، هادي لاهيتني على الحلم ديالي، هادي لا، صافي. وكتعرف الحوايج اللي déviation اللي كي، وهادوك راه يقدروا يكونوا بزاف ديال الحوايج اللي خاويين وانت ما ردش عليهم، ما ردش معاهم البال. صافي، ديك دابا تتولي conscient ملي كتعرفهم، تتقول واش انا كنت باغي ندير هادي، هاي هادي لهاتني، هادي لهاتني، هادي لهاتني. donc هادو خصني نحضي معاهم بزاف دوك الحوايج اللي كي لاهيوكم. وهادشي حتى في ال carrière مثلا، بحال دابا عاد درنا واحد le cours ديال كيفاش تولي اكثر كتخدم استراتيجي على l'exécution. donc في حياتنا كيكون بزاف المرات كنبقاو غير كنغياجيو المشاكل ديالنا، كنغياجيو شنو جا، وما عندناش واحد استراتيجي، واحد ال système. et des fois كيقول لك بحال دابا الا ما كنتي لا قاطعني عافاك باش يغوتوا عليك، انت راه كتقاطعني، ما يغوتوش عليا. لا لا لا، حيت هادي غيفيدهم بزاف، غتفيدهم. دابا كاين تيقول لك كاين اللي كيتشكى، صافي راه كيتشكى. بنادم اللي كيتشكى راه كيتشكى. تيقول لك اللي تيكع راه كيكع، ولكن اللي كيخدم، اللي كيدير راه كيدير. خصني نبقى في ديك الديران، هي اللي غادي تعطيني. اما داكشي الاخر راه ما عندوش، تيقولوا émotions، الاحاسيس راه غير احاسيس، الكلمات راه غير كلمات، الهضرة راه غير، ولكن الافعال راه افعال. خصني نركز ديما، تنقول اش كندير، اش كندير، اش كندير، وما نكونش عاوتاني. حنا راه تنقولوا الواحد يكون ظريف مع راسو، فهمتي، يكون صويح، ولكن خصك ما تكونش رطب، فهمتي، رطب مع راسك، حيت انت راه في حرب عاوتاني، راه الداخل ديالك راه اللي ما وقفكش راسك راه ما كاينش اللي يوقفك. اذا انت في حرب مع راسك au même temps، واخا خصك تكون ظريف معاه، mais ما نكونش رطب معاه. انا نعرف انا في حرب مع راسي، اذا انا نزير السمطه، حيت كلشي فينا، عرفتي شنو، داك le succès فينا، الحب فينا، داكشي كلشي اللي باغيينو فينا حنا لداخل، حنا حنا حنا. donc راه ما يمكنش انا عندي هاد ال capital كله، هاد الراس مال كله انا اللي فيا، وانا نبقى رطب معاه، فهمتي. خصني نكون قاصح قاصح معاه، ولكن en même temps ظريف، فهمتي. خصني نلقى داك، حيت في الحياة راه ما كاينش كحل وبيض، راه كاينه ديك la nuance، كاين ديك couleur، وخصني نعرف داك l'équilibre الزوين. balance، حيت في كلشي exactement هاد l'équilibre اللي كنهضروا عليه، واللي حتى هو في هادشي اللي انا متفقه معاك انك خصك دير، mais en même temps خصك تعرف راسك شنو كدير. حنا كيوريونا هادشي غرافيك، بحال دابا تخيل un cercle والاسهم غاديين منه partout صغيورين. l'énergie ديالك فين كتعطيها؟ كدير دير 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 دير، نهار كامل انت كدير وكتحس براسك ما درتي والو. alors كيفاش كتاخذ الوقت وكتبلانيفي وكتقول هاي استراتيجي ديالي، ها انا فين باغي نمشي، كتبقى داير دير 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 دير، والسهم كتحس به كيطوال في جهة وحده، يعني كتحس بداك ال progrès. et du coup كيقولوا لنا الا كنتي كتحس براسك راك كدير بزاف، خاصك تبلوكي واحد النهار في السيمانة ولا في الشهر وتبقى تفكر في شنو انت كدير وشنو هما دوك les étapes اللي غادي دير في حياتك باش ما غتبقاش دير هذاك الشيء. بحال قلتي دوك المشاكل غتحيدهم، حيتاش شحال من مشكل وكتقدر تقدر تفاداه غير الا انت déjà بلانيتي في حياتك، يعني الا جلستي وعرفتي راسك فين غادي، حيت الاستراتيجية كلشي. علاش دابا par exemple بهذا الشيء ديال الذكاء الاصطناعي، الناس اللي ما نقدروش نتخلاو عليهم هما اللي كياخذوا les décisions. donc ماشي ما بقاش vrai ان ولا الواحد اللي كيترقى، راك انت ما عمرك ما غترقى. شحال من واحد كيبقى يدير خدمته مزيان وكيتعصب علاش ما ترقاش. فانت راك ما كترقاش حيت كدير خدمتك مزيان. كترقى الا كنتي كتكومونيكي مزيان، الا كنتي نتايا عندك la capacité تشوف long terme، تشوف استراتيجي، تمشي وتحط هذاك اللي قدامك تقول له شوف راه هنا long terme هاش غيطرا وها الحلول اللي انا غادي نلقى من هنا لتما، وتقدر تكومونيكيهم. donc هادشي في اي domaine، اي حاجة انت فيه. تكبر، خصك كتعرف تكبر. يعني حتى في حياتك. تكبر بحال هاد la plante، مع الوقت كتكبر، كتزيد القدام، فهمتي. وواحد الوقيته راه الناس ما كيزيدش القدام حيت ما كيقدر، بحال قلتي شي هذاك الصاروخ اللي كيمشي للفضاء، واحد الوقيته داك الطرف منه اللي دافع صافي ما كيقدرش، كيبقى وهو كيكمل. وكاينين شي راه في حياتك كتلقى شي صحابك صافي انت لا طلعتي شي شويه، مشيتي خدمتي على راسك ولا مشيتي كتقرا واحد كل نهار تاخذ شي نهار كتقرا 2 سوايع في شي كتاب وغادي خدام غير شويه، صافي كتلقاهم ما زادوش معاك. تلقاهم مشاو شوية مع الوقت حيت ما قدروش ولا ما بغاوش يطلعوا الفوق ولا ما فهمتي، عادي. ولكن خصني نبقى نحترم كل واحد la décision ديالو، la liberté ديالو، فين باغي يمشي. حيت دابا عاوتاني لقيتي شي بطه، j'adore هادي. شي بطه، لا لا لا، ما يمكنلاش تطير مع النسوره بطه، واخا فهمتي؟ donc كل هادي عافاك، هادي j'adore ça، نهضروا على هاد الحاجه، حيت مثلا هاد ال métaphore كتكون بزاف في الالماني، حيت كياخذوها ك métaphore ديال البطة هي غير كت exécuter، والنسر يقدر يدير اي حاجة ويطير ويكون. et des fois حنا كنكونوا بطه، ماشي مشكل انك تكون بطه، غير الا كنتي عارف راسك غتكون نسر وباغي تاخذ les décisions. بحال دابا الناس اللي هما يعني vraiment واصلين في حياتهم كيقولوا انا خصني ندير هادي، ولكن انا ما عنديش A B C. بحال دابا انا باغي نكون مذيع، ولكن انا ما كنخاف ندير public speaking، يعني نخاف نهضر قدام الناس، ما كنقدرش نهضر قدام الكاميرا، ما كنعرفش ندير هادي. la majorité الناس كيقولوا OK، donc ما نقدرش نديرها. الناس اللي عندهم mindset ديال انه ديما غيربح وديما غيوصل، OK، donc انا خصني نتعلم A و B و C، كيفاش غادي نمشي داك skill set، هذوك الادوات اللي خصني نتعلمهم باش نوصل، كيفاش غادي نجيبهم. donc la décision فاش خصك ديرها، القرار فاش غتاخدو، ماشي غديرو basé على انت شنو عندك دابا، غديرو basé على الحلم ديالك. تخيل انك انت كتقدر دير كلشي، حيت في الاخر اي حاجة في الدنيا تقدر تعلمها، اي حاجة تقدر تولي انت هي. la répétition، la répétition، la répétition، la répétition، كتعاود تعاود تعاود، صافي تولي تفهم، تولي اوتوماتيك، تولي راه ما كاينش شي سر، ما كاينش شي سر. راه كتبقى غادي معاهم غير المدرسة وجيت تلقى راسك نجحتي. مشيتي الصباح عاودتي رجعتي، مشيتي العشية عاودتي رجعتي، درتي بقيتي صافي. vraiment هادي خصنا نهضر عليها، حيت فاش بديت كنقرا في الالمان كنت انا هي واحد بوحدي اللي étrangère، واحمد قال لي حاجة وحده، قال لي تلقاي احسن groupe الله كيقرا مزيان، بقاي تمشي تجي معاهم. زعما بحال c'est aussi facile، هو bien sûr que c'est beaucoup plus dur que ça، ولكن خصك تعرف ال concept ديال انك في الاول، كيما كنهضروا عليها ديما، ان حيد العياقه، dans le sens ان خاصك ت accepter ان في الاول غتكون ماشي مزيان، في الاول غتكون ماشي مزيان، ومن بعد تولي OK، ومن بعد تولي مزيان، ومن بعد تولي واعر. هذه هي الحياه. الا ما كنتيش انت شي واحد باغي يطلع الفوق، باغي يطلع ال succès، ما باغي لا يتمرمد، ما باغي الا ياكل العصا، ما باغي لا يقولوا له انت خايب، ما باغي يقولوا انت ما كتعرفش. وراه خصك تمرمد، راه عليها خصك ما تكونش، قلنا لك رطب، كون ظريف ولكن ما تكونش رطب مع راسك، راه في حرب معاه au même temps. راه هو اللي غادي، شي غادي نقول لك، راه هو اللي غادي يطلع بك في الدروج، راه هو انت اللي غادي يبقى معاك، هو اللي كيهزك، هو اللي غادي معاك، هو، فهمتي؟ راه ما كاينش، راه خصك تمشي تجيب شي cours واحد اخر ولا غتجيب شي بنادم اخر اللي يفكر لك ولا شي، فهمتي؟ راه خصك تكون quand même، راه هو اول serviteur ليك هو راسك، اول واحد خدام معاك. donc في نفس الوقت ظريف معاه وخصو يبقى خدام، فهمتي؟ يعني بحال ولدك، يعني غتعرف وقتاش انت تكون معاه يعني vraiment strict، وغتعرف وقتاش تكون معاه ظريف. بحال دابا الا كنتي عارف شي حاجة اللي هي فيها يعني الطفل الداخلي اللي فيك، خصك تعطيه الحب وخصك تقول له شي حاجة زوينة وخصك تشجعو داكشي، ولكن عاوتاني الا شتي هذاك البساله فيك، بحال شتي شي دري جاي وشاد الكاس وغيخويه لك، غتقول له لا، انا راه دابا عندي هاد ال programme، داير هاد ال plan، وانت دابا كتحس بهاد الاحاسيس، ماشي مشكل، حس بهم، ولكن غنديك معايا. قلتي كاس ولا نتفكر كاس؟ قلتي كاس ولا نتفكر كاس؟ donc خصك، سبحان الله العقل كيفاش كيفكر وكذا، حتى دوك الكلمات، شي الكلمات على دور عندهم. خصك تكون في واحد ال entourage اللي زوين كيقول لك كلمات زوينين، وكما قلتي خصك تكون مع راسك كتعطيه الحب، خصك تولف راسك حتى هو كتهضر معاه هضره زوينه، هضره زوينه، وتا في الوقت اللي كتحتاجو تقول له، تتبقى تهضر معاه حتى هو، تتشجعو، تتقول له انت راه مثلا انت راه هو اللي راه انت هو، راك انت تقدر تتعلم، راك انت كتقدر، راك ذكي، شحال من حاجة تعلمتيها، شحال من حاجه حنا محتاجينها، فهمتي؟ حتى الدور ديال الكلمات في هذا الشيء راه مهم، في هذا الشيء اللي كنهضروا عليه. هادي هذا. اهم نقطه، حيتاش كيقول لك competence، like competence builds confidence، يعني la compétence فاش داكشي انك تولي عندك المهارات في شي حاجة هي اللي كتخلي عندك الثقة انك تبدا دير la décision، يعني ديك القرار بسهوله، حيت كتقول انا درت بزاف القرارات في حياتي وكانوا مزيانين، يعني كتبدا تثق في راسك. حيت normal الا مشيتي تسول حتى شي واحد اخر غتقول له عفاك شنو ندير في هادي، ما غاديش تسول شي واحد اللي هو ماشي حسن منك déjà في داك ال domaine، حيت هذا conseil مزيان، حيت ضروري الواحد قبل ما يقرر يستشر. هادشي عندنا حتى في الدين ديالنا الشورى، ولكن ما عمرك ما تمشي تستشر مع شي واحد اللي هو ماشي déjà expert في داكشي اللي انت باغي تمشي ليه، ما عندها حتى علاقه. واهم حاجة ان بحال دابا واحد ال coach كنخدم معاها كتقول لي okay ما درتيش décision مزيان مزيان وديري وحده اخرى، صافي غندير décision ما مزياناش دير وحده اخرى، غير هي خصك تبقى دير بالزربه ماشي تبقى تخيل. وتقول انا دابا مثلا درتي décision خايبة كما قلتي هي ما صدقاتش، غادي نقول صافي ساهله، غنقول كيفاش نصلحوا هذا الشيء دابا، كيفاش ناخذ décision باش نصلحوا، واللي مهمة كيفاش ناخذ décision باش هادشي ما يبقاش يتعاود. هادشي صافي تبقى غادي كيفاش نصلح وكيفاش ندير هادشي باش ما يبقاش يتعاود عندي في ال système، وتمشي الامور. اهم حاجة هي ان الواحد ديك بحال قلتي، بحال انت انا كيعجبني هادي عندك بزاف، انك داير دفتر ديال ان ولا ملف ولا ديال داكشي الحوايج كاملين اللي درتيهم زوينين في حياتك، باش à chaque fois، حيت دماغنا كيعجبو يبقى يدير واحد ولا zéro ولا كحل ولا بيض، ان à chaque fois الواحد يقول انا ما درتش décision خايبه، ما تخليش دماغك انت ما كتعرفش دير les décisions، بحال اللي قلنا الهضرة شحال مهمه. لا لا، هذا غير un cas، هذا غير حاجه، وانا اصلا ما كنعرفش في هذا ال domaine، donc normal انني ما غاديش اننا درت هذا القرار ماشي هو داك. المهم غير واحد يدير يتحرك يتوكل على الله، bien sûr غادي يدير صلاة الاستخاره. وهادشي علاش كنقولوا صلاة الاستخاره، علاش c'est magique، حيت في قلبك داكشي جاي من قلبك وكيفاش كتحس، حيت بزاف ما كيعرفوش ان خصك تجلس موراها وتستشعر كلشي، بقى في داك الاستشعار ديالك انت كيفاش كتحس après، واش قلبك كيتحل. كاين واحد l'exercice aussi كنديرو في ال thérapie بزاف، انه كيقول لك بحال دابا الا كان عندك le choix entre deux، الا كان عندك الاختيار ما بين جوج ديال الحوايج، كيجلسوك هذا في هذا الكرسي وكتخيل راسك داكشي كامل، وهذا في هذا الكرسي اخر، و naturellement سبحان الله le corps ديالك كيمشي direct لهذيك le choix اللي انت واخا تكون دماغك يعني يسحب لك راك ما عارفش ولا شي حاجه، mais c'est clair que قلبك كنكونوا عارفين حنا، سبحان الله ربي داير فينا واحد l'intelligence، واحد الفطره، راك عارف شنو بغيتي. ولا كانت شي حاجة اللي زعما كتقول انا ما عارفش انا شاك، عرف راك انت شاك في هذوك المهارات اللي عندك باش يديروا الحاجة اللي انت خايف منها ديرها، donc دير داكشي. وعاوتاني واحد الحاجة قالها لي خويا الكبير قبل، فاش كانت عندي 18 عام، حطني في l'aéroport ديال كازا غنمشي لالمان، غيجي يجيب لي احمد من برلين. قبل ما نقول لكم احمد شي قال لي فاش يلاه هبط، غنقول لكم شنو قال لي خويا الكبير. شحال هادي كنت كنقول واش من نيتو، قال لي فوق ما يكون عندك قرار يعني صعيب ولا قرار سهل، خذي القرار الصعيب. donc ما فهمتش هادشي pendant 10 ans وانا مصعبه الحياة على راسي، كنقول علاش. au fait ديما الا لاحظتي الا كان القرار سهل هو تجلس فوق ال couch غتولي غليظ، ومثلا هادشي banal. الا كان القرار الصعيب هو تمشي la salle غتولي صحيح long terme. يعني ديما هذاك القرار السهل court terme كيكون عنده يعني كيكون عنده شي حاجة خايبه. exactement، انها ديما اختار صعيب. انا كتجيني العشرينات والثلاثينات غير تقاتل على راسك، حيت راه هاني غتبقى تشوف بنادم كيخرج وكي party. انا حياتي كاملة الصراحة ما عمري ما سلت في ال lycée، ما عمري ما درت شي حاجة زوينة في قرايتي كلها، كنحس براسي دوك الاعوام ديال العشرينات دازو كاملين. ولكن دابا فاش كنشوف راسي الحمد لله في الثلاثينات كنقول دابا عاد نعيش، كيشوفني بنادم كيقول لي واه شحال عندك في عمرك، بنادم ما كيتيقش. كنقول وبعدا ندير داكشي اللي كنت باغا ندير في العشرينات بالفلوس، بعدا راه وصلت فين باغا نوصل ونقدر نسافر فين ما بغيت، ندير شنو ما بغيت. alors que انا كنت فاش كنت كنقرا وشاده زعما هذاك الشيء من تنوض مع 6 الصباح تمشي تخدم حتى 2 الصباح، كنشوف الناس الاخرين كيسافروا وكيعيشوا وكيخرجوا وكنقول وكتقول لك علاش انا لا، حيت انت غتشوف la vision ديالك واش فين انت باغي تمشي، صافي décidé تي وتابع ديك الطريق. ما يمكنش تبغي كلشي عاود، ما يمكنش تبغي بزاف د الحوايج. ديما كنقول عاود ما تبغيش le beurre et l'argent du beurre، ما يمكنش تقول انا بغيت الفلوس وبغيت نسيرفي النهار كامل، لا تختار. حيت هذا اللي كنمشي يعني فاش كنمشي ندير ماساج كتقول لي راه. C'est clair que هنايا عندك الالم في ظهرك et tout، حيت انت باغا داك le prix. قالت لي راه انا كنت designer وكنخدم في داكشي، و le moment اللي حبست راه ما بقاوش فيا الالم. قالت لي ولكن ما بقاوش عندي حتى الفلوس. خصك تعرف ان الحياة يعني trade-off، كتاخذ حاجة كتقول حاجه، يعني حتى les décisions راه ماشي ديما غيكونوا parfaites. Des fois je pense حتى هي هادي leçon زوينة نقدروا نساليو بها، ان ما عمر ما غتكون la décision parfaite، ديما غادي تكون عندك شي sacrifice غادي تعطيه. هي بقات في انك واش اختاريتي داكشي اللي le plus important ليك. ماشي الخايبة هي انك تجلس في الاخر كما قلتي، يا اما تلقى راه شي واحد اخر هو اللي اختار لك، la société هي اللي اختارت لك انت فين، ولا الخلعة ديالك هي اللي اختارت لك. هذه فين كتحس براسك متقولب. اما الا كنتي انت في الاخر داكشي اللي وصلتي ليه الاكثرية كيكون هو عاوتاني مجموع القرارات اللي خديتيها في حياتك. دوك مجموع القرارات راه هو la situation ديالك دابا. انت الا ما شحال من حاجة وقعت لك، عرف انت راه خديتي بزاف القرارات. واخا وفي بعض الاحيان الا ما خديتيش قرار راه حتى هو قرار في حد ذاته، فهمتي؟ هو حتى هو قرار. خليتي الامور غادية، راه اذا راك انت موافق على داك الشيء، تقول لهم السلام عليكم، انا راه هادشي باغي، حيت ما خديتي حتى قرار باش تغير. Donc ما قلتيش لهم شنو قلت لك منين وصلتي للمطار ماشي جبتك. لا، صغيرة صغيرة وزويونه. زعما راه خصك تعولي، فهمتي؟ شنو جاوبتك؟ شنو جاوبتك؟ ما عقلتش. ولكن شنو جاوبتك؟ قلت لك كنت غنشد ال train، حيت انا غاده بديك ال mindset ديال انا حربيه وهادي. ولكن je pense هادي احسن حاجة نساليو بها. ان شاء الله يا ربي كل واحد فيكم ييسر عليه ربي يا ربي باحسن حاجة بغا. ولكن vraiment خليوها في دماغكم ان بعدا غير دير la décision، يعني اهم حاجة الا ما كانتش راه لا، الا ما كانتش sûre 100% راه لا. وماشي ضروري يعني انك تكون عندك كل شيء، المهم ان انت تكون قررتي لراسك وداك الشيء مع les valeurs ديالك، ان تجلس وتعرف على راسك وتعرف شنو هما les valeurs ديالك، واي décision دير تكون alignée مع les valeurs ديالك. حيت je pense كما قال احمد، راه اي حاجة انت فين واصل في حياتك راه هو ال résultat ديال les décisions اللي درتي. واحد الحاجة قالتها لي صاحبتي، قلت لها oh بقى في هاد la personne، شوفي كيفاش ولا، وهي تقول لي he should have made better choices، كان خصو يدير قرارات احسن. I was like that's it. Donc انت باش ان شاء الله حياتك تشوفها وتحس بها راه هي الحياة اللي بغيتي vraiment، بقى تاخذ داكشي قبل ما يجي شي واحد يديرها لك، وقبل ما تجي تبقى تبغي تحل المشاكل، بدا بها من الاول. ونشوفوا الجمعة الجاية ان شاء الله. تهلاو في راسكم and see you.